سحور والله من زيت اللي يجينا بالشهرية بحطه وبناكل منه. وزنك مؤمنة بالصدقة. أنا بتحمل، أحيانا ما بآكل، بس بطعم الولاد. أنا حصلت صار لي امبارح ورت امبارح ما بالصحة ولا بحط بتمي، بس ببركهم بياكلوا حوالي، بشوفهم مبسوطين عم ياكلوا كأن أنا عم آكل. والله العظيم ما حطيت بتمي، صار لي سحوري. أنا بتحمل بس هو بيتحملوا. أقول الحمد لله أنا عندي جسم بيغاوم، بس مثل هذا ما بيغاوم.